السلام عليكم. دونك غادي نكملوا لي زيكزيرسيس ديالنا ديال ليكزامان 2. دونك وصلنا ليكزيرسيس 4. هاد ليكزيرسيس عليه 6 ديال النقاط كيهضر لينا على لي زيكواسيون ديفيرونسيال. الا لاحظتوا معايا عندنا ايكواسيون ديفيرونسيال دو بروميير اوردر اللي هي ايكغيك. دونك ليكواسيون جينيرال الهدف منها من هاد ليكزيرسيس هو هاد ليكواسيون جينيرال، وغيقسموها لينا على شكل اش دي كيسيون باش في الاخير نلقاو لا سوليسيون جينيرال دو ليكواسيون او. ها هي ليكواسيون اللي هي واحد ايكواسيون ديفيرونسيال دو بروميير اوردر. لاحظوا معايا هاد ليكزيرسيس خصك تكون عارف واحد الحاجه ديجا درتها معاكم في لي زيكزيرسيس فاش كنا كنخدموا بحال هاد ليكواسيون ديفيرونسيال مقسومين هاد سكوند نومبر بحال سميتو جي 0 دو اكس ومسمينها جي 1 دو اكس. دونك ضروري قبل ما توصل معايا لي زيكزامان خصك ديجا تكون شفتي لي زيكزيرسيس اللي درنا ديال لي زيكواسيون ديفيرونسيال. غتلقى انه ملي كيكونوا عندنا جوج كنقد نورمال حنا ما كانش مجبرين اننا نديروا هاد، ولكن ليكزيرسيس هو اللي غيفرض علينا هكا. انت درنا هادي حنا خدمنا بها في دوزيام اوردر في واحد لوكا انت كنضطر انني نقسم. ملي كتكون هادي كتكتب على مثلا وحده كتكتب على شكل بي دو اكس فوا اكسبونونسيال الفا اكس ياك، وكتكون زائد مثلا بي دو اكس اخرى فوا اكسبونونسيال الفا اخر، ولا كتكون مثلا هذيك ديال الكوسوسين يعني اكسبونونسيال الفا اكس اخرى ولا الفا 2 فوا كوسينيس دو اكس اكسترا. دونك ملي كتكون عندي دو فورم في هذا السكوند نومبر الطرف الثاني دو فورم كنضطر انني نمشي نقسم، يعني نقلب على ايكغيك بارتيكولير ديال ليكواسيون الاولى هذه تساوي هذا، وعاد كنساوي هذه كتساوي هذا، كنلقى ايكغيك بي ديال الاولانيه ديال هذه، وكنلقى ايكغيك بي ديال الثانيه، و ايكغيك بي جينيرال ديالهم هو اللي كنجمعهم ايكغيك بي 0 بلس ايكغيك بي 1. هذا هو الهدف من هذا ليكزيرسيس. لا ماشي هدف، وانما هذه هي التقنيه اللي غيتخدم بها ليكزيرسيس. هانتوما غتشوفوا معاه انه ملي غنلقاو اوموجين غنبغيو نمشيو للبارتيكولير، غنلاحظوا انه البارتيكولير قسموا لينا ليكواسيون. داروا هذه تساوي هذا ولقاو ايكغيك بارتيكولير ديالهم، وعاد غيجي يقول لك هذا كتساوي هذه ها هي، ولقى ايكغيك بارتيكولير واستنتج ايكغيك بارتيكولير ديال او كامله، يعني هو الجمع ديالهم، وعاد باش ايكغيك جينيرال اللي هو اش. دونك بحال هنا ها هي ايكغيك بي هي ايكغيك بي 0 بلس ايكغيك بي 1، وهنا ايكغيك جينيرال راه هو ايكغيك بارتيكولير اللي هو هذا، وغنزيدو عليه ايكغيك اوموجين. قبل ما نبداو اي اكزرسيس خاصك بحال هكا، خاصك دير الشيما ديال ليكزرسيس في عقلك كامل عاد باش تبدا خدام، ماشي تبدا خدام الياطوار. دونك هنا عاد باش غنبداو حنا عرفنا الهدف ديالنا، دونك ولكن خصنا ايكغيك اوموجين هو الاول. دونك اش كنديروا باش نلقاو ايكغيك اوموجين؟ غنمشيو نسيباريو ليه هو السوليسيون ديال ليكواسيون اوموجين سون سكوند نومبر، يعني غنسيباريو لي فاريابل. غيعطينا هذا انه هي 2 اكس ايكغيك بريم يكافئ، نجيبو هذه y prime sur y égale 2x. عاوتاني هذه هي دي دو y sur y، هذه y prime راه هي دي دو y sur دي دو x، هذيك دي دو x اللي كاينه لتحت تطلع الفوق تولي جوج x دي دو x. الا انتغرينا هنا غتولي ln لا فالور ابسولي دو y ايكالا الانتغرال ديال جوج اكس هي اكس او كاري بطبيعه الحال بلس واحد كونستونت. الا بغينا هذا y غندخلو بالاكسبونونسيال، دونك لا فالور ابسولي دو y هي اكسبونونسيال سي بلس اكس كاري. دابا هاد الست نقاط حتى هي كراتو. لاحظتوا الناس اللي متبعين معنا ليكزارسيس 3 راه كان في لابارتي الاخرى ديالو راه كان صعيب شويه، راه ماشي كلشي غيطيحوا عليه دوك الافكار وديك صعيبه شويه ياك ولا لا، خصك تكون خادم بزاف. مي هاد ليكزارسيس دابا راه كراتوي هادشي، يعني ما صعيباش، هانتوما غتشوفوا معاه. دونك اكسبونونسيال سي فوا اكسبونونسيال اكس او كاري. الا بغينا نحيدو لا فالور ابسولي دونك y كتساوي بلوز او موان اكسبونونسيال سي. هذا اش كنسميوه واحد العدد لامدا ولا كا. دونك y هوموجين كتساوي كا فوا اكسبونونسيال اكس او كاري، بحيث ان كا ابارتيان ا ار. دونك ها هو لقينا y هوموجين. دابا حنا النقطه ديالها هنا غنمشيو لايكغيك بارتيكولير. نورمالمون ملي غنبغي نلقى ايكغيك بارتيكولير كنمشي ندير لا ميثود ديال لا فارياسيون دو لا كونستانت. مي هنا شوف السؤال اللي قالك تروفي ان سوليسيون بارتيكولير دو ليكواسيون شنو هي او 0، يعني جايه من او، ولكن خداو غير هاد لابارتي هاي 2 اكس عامل لواحد ناقص اكس كاري، يعني هادي ليكواسيون دابا اللي ولات عندنا جينيرال او 0. نسى دابا هادي، دونك شوف هادي سو لا فورم، يعني عطاوني لا فورم ديالو اللي هي حدوديه ا اكس كاري زائد بي اكس زائد سي. دونك شكون هما اللي فين ما يقول لك عطاك واحد لا فورم وقال لك تروفي وعطاك لا فورم ديالو، يعني خصك تلقى لينا هاد لي كونستونت
تنكون قال لك اكسبونونسيال الفا اكس غتقلب لينا على هاد الفا، يعني هذاك الكونستونت اللي عاطيك هو اللي غتمشي تلقاهم لينا. كيفاش غادي نلقاوهم؟ سهله. حنا دابا كان ممكن يكون ما قالش لي تروفي اون سوليسيون ديال هادي، اش غنمشي ندير؟ غندير لا ميثود ديال لا فارياسيون دو لا كونستونت وغنمشيو غنلقى ايكغيك بارتيكولير. مي دابا هو عطاني ايكغيك بارتيكولير خاصو غير او بي و سي، قال لي سير قلب عليهم، غنمشيو نقلبوا عليهم. دونك ايكغيك زيرو هذا بارتيكول بريم اش كيساوي؟ غنديريفيوها هي جوج ا اكس ياك بلس بي صافي. كون كانت ايكواسيون ديفيرونسيال دوزيام اوردر غنمشي نعاود نديريفي مره اخرى، مي حنا عندنا غير هاد. دونك هذا راه سوليسيون ديال ليكواسيون هنايا. دونك عندك تمشي تعوض هنا، تعوض غير في هذه اللي قال لك. دونك ايكغيك زيرو بريم موان 2 اكس ايكغيك زيرو ايكالا 2 اكس. نقدر نشر هذه حيت انا اصلا غنحتاجها موان 2 اكس على بويسونس 3. دابا عوضوا لنا بهذه ايكغيك بريم شنو هو هذا؟ دونك جوج ا اكس بلس بي ياك موان 2 زيكس مضروبه في ايكغيك بارتيكولير، يعني هادو كلها غتضرب في موان 2 زيكس. دونك نقدر نكون سريع شويه. هذه ملي غنضربها في موان 2 زيكس اش تعطينا؟ موان 2 ا اكس اس 3. هذه موان 2 زيكس موان 2 بي اش ملي غنضربها في اكس غتولي اكس او كاري، وهذه ملي غنضربها في موان 2 زيكس غتولي هي موان 2 اكس سي ياك تساوي الطرف الثاني شنو هو 2 زيكس موان اكس او كاري. حدوديه كتساوي حدوديه، اولا نجمعهم كلهم في طرف واحد ونقول حدوديه كتساوي الصفر. امتى حدوديه كتساوي الصفر؟ ياك هنا كنا غنساوي هنا راه ناقص جوج اكس اس 3. امتى حدوديه كتساوي الصفر؟ ملي كيكونوا لي كويفيسيون ديالها كلهم كيساويو الصفر. دونك نقدر سواء نكتب هذه على الشكل القانوني وهذه على الشكل القانوني، نبدا نقول اللي اس 3 كيساوي اللي اس 3 ولا هذا، اولا نجمعهم في بلاصه واحده وندير الصفر. مثلا انا غنختار انني نكتبهم على الشكل القانوني جوج ا اكس اس 3. شكون هو اللي مضروب في اكس كاري؟ موان 2 بي موان 2 بي اكس كاري. تبعوا معايا هنا لا نكون غلطت ولا شي حاجه. الا كنت غلطت ولا داك خرجوا لي او بي غلط في الحساب ولا شي حاجه. ديما في اي اكزرسيس ملي نكون خدام وتبان لك شي نقدر نسها ولا داك في الحساب، ما تركزش مع بزاف في الحساب. الحساب غتحسب بالراس. دابا انت غتحل هذه المعادله وغتجبد لينا او بي و سي. دونك هذه وهنا اللي فيهم اكس هما اش جوج ا ناقص جوج سي مضروبه في اكس، وهنا اللي كونستونت كاين فقط بلس بي هو اللي كونستونت تساوي موان 2 اكس اس 3 بلس 0 اكس كاري بلس 2 اكس ياك ولا لا بلس 0 اللي هو الكونستونت. دونك يكافي شنو قلنا؟ اللي مضروب في اكس اس 3 كيساوي اللي مضروب في اكس اس 3 موان 2 ا كتساوي موان 2. عاوتاني اللي مضروب في اكس كاري كيساوي اللي مضروب في اكس كاري موان 2 بي ايكالا اش ايكالا 0. اللي مضروب في اكس كيساوي اللي مضروب في اكس، ها هو 2 ا موان 2 سي ايكالا اش ايكالا 2، والكونستونت كيساوي الكونستونت، و بي ما كاينش كونستونت هنا بلس 0. دونك بي ايكالا 0. ها هما راه بجوج ليكواسيون، هادي قالت لك بي ايكالا 0 وهادي قالت لك بي ايكالا 0. دونك غتمشي موان 2 مع موان 2 غتلقى ا ايكالا 1 بي ايكالا اش 0. الا عوضنا ا بواحد هنايا نقدروا نختزلوا ديك الجوج مع جوج مع جوج غتولي ا موان سي ا ايكالا، ولا حنا اصلا بغينا السي. دونك السي غتجي هنايا غتولي ا موان 0 و ا راه هو اش، ا راه هو واحد. دونك واحد ناقص واحد هي 0. دونك إيكغيك 0 ايكال هي اش غير ا، غتبقى غير ا هي ا اللي هي واحد اللي هي اكس او كاري. مزيانه هاد القضيه ياك ولا لا؟ دابا غادي نتاكد من انه حيت عندي ساهله نتاكد واش عندي صحيح ولا لا، حيت هاد إيكغيك باش غنعرف واش عندي صحيحه غنديريفي لا ديريفي ديال هذا ديال اكس او كاري شنو هي جوج اكس ياك. دونك بحال غنعوض في البغويو هاي باش هكا نكون متاكد من راسي راني داكشي عندي صحيح. إيكغيك بريم شنو هي 2 اكس، ها هي 2 اكس موان 2 اكس فوا اكس كاري هي موان 2 اكس اس 3. هنا شنو هي 2 اكس موان 2 اكس اس 3 صافي 100%. ها هي هذيك كتساوي هذه، دونك 0 كتساوي 0 يعني المعادله محققه. دونك صافي لقيناها. دونك مزيان هو اكس او كار. دابا غنمشيو عاوتاني هذيك جي 1 2 اكس، يعني غيبدلوا لينا لاحظ 1 شنو داروا هذيك فوا اكسبونونسيال هنايا كوس اكس فوا اكسبونونسيال اكس او كاري ياك ولا لا؟ دونك دابا قال لك تروفي لا سوليسيون بارتيكولير دو ليكواسيون، ما كاين لا سو لا فورم لا والو. قال لك شوف بين ليا. دونك اش غنمشيو نديرو حنايا؟ غنمشيو نديرو لا ميثود ديال لا فارياسيون دو لا كونستونت. ها هو ايكغيك هوموجين. دونك غنقلبوا على ايكغيك 1
sous la H par la méthode de la variation de la constante. حيت ما عنديش شي مساعده. دونك y1 اش كيساوي غيكون هو k دو x فوا اكسبونونسيال x او كاري. وشكون هو المجهول اللي كنقلبوا عليه؟ هو هذيك k دو x. كنمشي نعوض وغنلقاها. دونك عقلوا معايا على y0 اللي هو غنحتاجو هنايا هو x كاري باش نمسح، او نمسح ليكواسيون هوموجين. يعني خصنا ضروري نمسحوا شي حاجه باش ما نخدموش في السطحان. دونك k x اكسبونونسيال x كاري. يلاه دونك اش غنمشي ندير دابا؟ كنديريفيو ياك. دونك شنو غنديريفيو؟ نعوض في ليكواسيون هادي. دونك y1 بريم شناهي؟ هي k دو x بريم فوا اكسبونونسيال x كاري بلس هاد k دو x فوا لا ديريفي ديال هادي. شنو هي لا ديريفي؟ هي هذا بريم هي 2x فوا k دو x اكسبونونسيال x او كاري. لا ديريفي ديال اكسبونونسيال u هي u بريم اكسبونونسيال دو i. وغنرومبلاسيو في ليكواسيون اش؟ في ليكواسيون 1. دونك ليكواسيون 1 امبليك انه اش؟ انه y1 بريم ناقص جوج x y1 ايكالا كوس x فوا اكسبونونسيال x او كاري. y1 بريم هاي عندي هي k بريم دو x فوا اكسبونونسيال x او كاري بلس 2x k دو x اكسبونونسيال x او كاري موان 2x y شكون هو k دو x اكسبونونسيال x كاري كوس x اكسبونونسيال x كاري. هاي هاد اكسبو بعدا مشات معاكم كاينه في كلشي. دائما قلنا حنا عندنا هاد الاختزال خصو يكون هادي غتمشي مع هادي. واش غيولي عندي؟ ساهله. ك بريم دو اكس اش كتساوي؟ ك بريم دو اكس ايكالا اش؟ ايكالا كوس دو اكس. يعني ان ك دو اكس لانتيغرال ديال الكوسينيس اشنو هو السينيس دو اكس بلس كونستانت. ولكن حنا داك الكونستانت راه ما بغيناش حيت اون سوليسيون بارتيكولير يعني السوليسيون كوريسبوندون على كونستانت ايكالا زيرو. دونك هي اش؟ هي السينيس دو اكس. يعني ان y1 صافي تمرين ساهله. y1 شنو هو k دو x اللي هي السينيس x فوا اكسبونونسيال x او كاري. الا عندك الوقت ما لقيتش ما يدير في ليكزاما تلقى بغيتي تخرج ولا داك الساعه ساليتي وعاود تقدر تشد هذاك وتعوضو هنايا وغتلاحظ انه بصح غادي يتحقق لك المعادله. متفقين معايا ولا لا؟ دونك لا كيسيون دي قال لك ديدوير لا سوليسيون بارتيكولير ديال اش؟ ديال هذا. السوليسيون بارتيكولير هو لا سوم ديال لي دو سوليسيون بارتيكولير هو y بي 1 اللي هو زيرو ديال ليكواسيون الاولانيه زائد y. دونك ملي كيكونوا عندنا حتى ثلاثه غتمشي y هذه تساوي هذا تلقى y بارتيكولير ديالها، هذه تساوي هذا تلقى y بارتيكولير، هذه كتساوي الثالثه هذا وتجمع لي زيكريك بارتيكولير. دونك اشنو قلنا هنايا؟ هو x كاري ها هو بلس اش سينيس اكس فوا اكسبونونسيال اكس كاري. و y جينيرال شنو هو ك اللي كانت عندنا في الاول ك فوا اكسبونونسيال اكس كاري بلس سينيس اكس اكسبونونسيال اكس كاري بلس اكس او كاري افيك ك ابارتيان ا ار. لاحظ انه 6 نقاط ديال لي زيكواسيون ديفيرونسيال في المتناول. النقاط 11 الاولى في المتناول. دونك اي اكزامان الهدف ديالك ماشي تجيب 20، الهدف ديالك هو تجاوب على اكبر عدد من الاسئله. دونك الا كنتي ذكي وخادم مزيان راه اوتوماتيكمون خصوصا في اناليز بزاف كيجيبوا 20، راه ساهل باش تجيب في الاناليز 2 20 مي ابارتير من 16 راه كتولي حاجه مزيان.